اهلا وسهلا، كنتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير. جيت معكم اليوم فيديو جديد. هاد الفيديو غادي نشوفوا الدرس ديال ليباتيت فيرال. كنتمنى ان هاد الدرس يفيدكم، كنتمنى ان الشرح يفيدكم. ما تنساوش الى عجبكم الفيديو تخليو لي لايك ديالكم، الا كيعجبكم محتوى القناه تخليو لي لايك ديالكم، هما اللي كيشجعوني ويحفزوني باش نحط لكم اكثر. وما تنساوش الا كنتو جديد في القناه تشتركوا في القناه وتفعلوا زر الجرس باش يبقى يوصلكم ديما الجديد. L'hépatite virale est une lésion inflammatoire. هو التهاب فيروسي يسبب الضرر لخلايا الكبد. Le parenchyme hépatique est provoqué par au moins 5 virus, les virus A, B, C, D et E. داكشي علاش كنسمعو l'hépatite A, l'hépatite B, l'hépatite C, D et E. Les virus B, C et D ont un partage chronique et sont transmis par voie parentale, c'est-à-dire le sang et ses dérivés يعني الدم ومشتقاته. Les rapports sexuels de la mère et son enfant يعني عن طريق الرضاعة. بالنسبة لو sang et ses dérivés يعني مشتقات الدم هي les globules rouges, les globules blancs, les plaquettes, le plasma و les anticorps. بالنسبة للمراحل عندنا لا فاز دانكوباسيون يعني مرحلة الحضانة، عندنا لا فاز بري اكتيريك يعني المرحلة التمهيدية، وعندنا لا فاز اكتيريك. بالنسبة لا فاز دانكوباسيون يعني مرحلة الحضانة إلي فاريابل سولون لو فيروس يعني كتغير على حسب الفيروس. بالنسبة لو فيروس أ ما بين 15 يوم حتى 45 يوم، بالنسبة لو فيروس بي كتكون ما بين 45 يوم حتى 180 يوم، بالنسبة لو فيروس سي كتكون ما بين 4 حتى 12 سيمان، بالنسبة لو فيروس او كتكون 3 à 9 سيمان. بالنسبة لافاز بري اكتيريك يعني كتستمر لمدة 10 أيام وكتظهر الأعراض التالية: سيفالي يعني صداع، ميالجي ألم عضلي، أرثرالجي ألم المفاصل، لافيافغ ما بين 39 حتى 40 يعني الحمى، ديسبيبسي يعني عسر الهضم، لا نوزي يعني الغثيان، فوميسمون القيء، وأنوركسي يعني فقدان الشهية. بالنسبة لافاز اكتيريك l'actère est une coloration jaune des téguments et muqueuses يعني هو اللي كنقولو بالدارجة بالصفار يعني l'actère، وكيبان في اللون ديال الأظافر، كيصبح أصفر، العينين، اللسان، كيكون عندنا انخفاض في مستوى ديال لي زورين، كيتغير لينا اللون ديال لي زورين كيولي فونسي، كتولي عندنا هيباتوميغالي اي بارفوا كتكون عندنا سبليموميغالي يعني تضخم الكبد أو تضخم الطحال. hyperbilirubinémie usage de transaminase يكون عندنا تحليل خلوي، كيكون عندنا ليدونتيفيكاسيون دي فيروس se fait par سيرودياغنوستيك يعني كيتم التعرف على الفيروس عن طريق المصل التشخيصي. بالنسبة للهيباتيت دي كيتصاب بها الشخص اللي كيكون ديجا تصاب بالهيباتيت بي. وهذا الفيروس معدي، ممكن يتنقل لنا العدوى يعني عبر عدة أشياء، عن طريق الدم، عن طريق العلاقات الجنسية، الرضاعة، إلا كانت حتى الحقن الملوث يعني كنا درنا واحد الانجيكسيون لواحد المريض اللي فيه ليباتيت وكان ديك السورانغ كتعاود يعني تقيس في مريض آخر أو كنعاودو نستعملوها على مريض آخر، فكان يعني كتكون كونطاميناسيون، ملامسة الدم ديال المصاب، الإفرازات المهبلية، ملامسة الغائط ديال شخص مصاب، كيجينا ليباتيت يعني حتى من تناول الأدوية اللي كتكون مضرة بالكبد، تعاطي المخدرات والكحول. بالنسبة للتشخيص فكيكون عن طريق ملاحظة ديال وجود الإصفرار في الجلد والعين يعني كيكون عندنا لاكتاغ، كما يفحص كتكون واحد الفحوصات اللي كدار الكبد، وباش كنحيدو يعني الشك كيكون واحد التأكيد قطعي كيتم إجراء ديال تحاليل الدم. هذا ما كان، هذا هو الدرس ديالنا ديال اليوم ليباتيت فيرال التهاب الكبد الفيروسي.
كيف ما العاده كنحاول ماكسيموم نلخص لكم الدروس، نعطيكم الافكار المهمه والاساسيه بلا ما نكثر عليكم بزاف ديال الحوايج. ما كنحاول ديما نلخص لكم نعطيكم غير الحوايج اللي غادي يفيدوكم. كنتمنى انكم تكونوا استفدتوا من هذا الفيديو، كنتمنى ان يعجبكم هذا الفيديو. وكيف العاده الا عجبكم الفيديو ما تنساوش تخليو لي لايك ديالكم، لي كومونتير ديالكم هما اللي كيشجعوني ويحفزوني. اقتراحاتكم اي حاجه على الراس والعين. بالنسبه للناس اللي كيبغيو يتواصلوا معايا فانا ديما كنخلي لكم انستغرام ديالي صندوق الوصف. مرحبا بكم، مرحبا باي تساؤل على الراس والعين. وفوا كنشوف لا ميساج راه كنجاوبكم عليهم. ما تنساوش الا كنتو جداد في القناه تشتركوا في القناه وتفعلوا زر الجرس باش يبقى ديما يوصلكم جديد. ما نطولش عليكم فيديو اكثر من هكذا، نتلاقاو في فيديو جاي ان شاء الله. السلام عليكم، باي باي.